अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान मजीद की क्लास में मैं अपने तमाम ही भाइयों और बहनों का दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। खुशआमदीद कहता हूँ। थोड़ा थोड़ा सबक चल रहा है और मैं उम्मीद ये करता हूँ कि आप लोग के समझ में भी आ रहा होगा, क्योंकि मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको आसानी के साथ लफ्ज़ों की पहचान हो जाए। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العظيم. قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار
هم فيها هم فيها هم فيها هم فيها خالدون خالدون يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا لاذكروا نعمتي التي نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون بسم الله الرحمن الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون صدق الله العظيم.